جلدي أستاذ أنس الراقم توكو شيخ جمال علي الراقم توكو شيخ كتيب روتي سهدو تريسته ولي قالهم قرآن إفك أبدي جري أنا اللي خسانجر حديث خيسي أنا اللي خسانجر بسم الله سمير ربي عامل كيس آمين وبريتنا ربي عامل كيس آمين المان دين ربي سان عامل كيس آمين دنيا دين ربي سان عامل كيس آمين دين ربي سان عامل كيس آمين وانس لا إنسان يتوهم ربي عامل آمين وان إنسان يتولى ربي رهاكم آمين يا دبرة إنسان ربي عبوتو آمين وان خنة ربي سان دوركن آمين ورا جابا سمرنا جب ربي سان آمين ورا خنة شمولين فرن ربي سان آمين هيدر جماعة مساهم سن وايزرني مميزن ورا أنواع الدعاء ورا جدوني سلا لا ترجم جماعة بارك الله فيكم هيا أسير الله وانجل أستاذ ساتين غير أستاذ ساتين كم سدي يعني من من لرجع الله أكبر شهيدر أنتي من سمة تكدواي سني براني أنا دعاء أكسي سالتني سند ورني دعاء كاس جروان ده أن تدو أن كباس هذه يا كيسة ودي فنو أددا أكشي بقول فهم بدا أما خلي سنتور رمله أكشي بقول أنا نفدي نمر بكيس أنا الله أكبر وكنا ولي كنا هاي الله ده أزري أبغى تفار زين خليسة هم أدب لما هو إنه يروح كباس يقول ما أنا خلي بكيسة أنا هو أما أرشين بقول دم أرشين بقول مدرسة كوني إجارة من الكبير وفاة هو دي ما مالجت ما دبي نمني حاران رفا كنا بابا نمني حاران رفا دي ما دبي مدرسة كان إجارة ني غوتو لا كارشيكما ميرين إبشان كارشينا مبودو لا فيجا سيدي كو بيفند كارشي بدري ما جت حبيبي إن شاء الله واتساب رأي كمان. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. الحمد لله. الله وري خانته وليا مستاذ أبا إن آدم جنة الرب والساقر سيسوق الله أكبر يو بريدة بوبا منكس ما شاء الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر آدم رب سرها جالت رب سرها جالت حبيبي بكة تنبوت ربين قدوس يا خين آمين صدرك رب العفون دنيا ذيك سبرك ربي هاكو إيمان ذيك سبرك ربي هاكو رب سرها جالت عمر رب سرها خين أمتكين لباس تكتب بقول لك نونغاري مدرسة تقول بقى دي كارشي زوجنا ميلين نبي بربادي بويا سديت أمو ميلين سدوا بربادي وني أما أستاذ أنا ستيمو أم بربادو وروني نيجي بربادن كومنت بربادنسا أستاذ أنس أستاذ أنس أستاذ أنس